فنان حرفي سوري. عندنا هاي الافران متحركة بالداخل على الغاز، قلبها كلها جوا حجر. هاي القواعد حديد. هاي درجة الحرارة. هذا المطعم عم نعمل له تجهيزات كاملة. هاي الحرارة من الداخل، متحرك، موتور من تحت عم يبرم. أتمنى ينالوا إعجابكم.